يقول إذا أفطرت الزوجة بسبب الحمل، هكذا، إذا أفطرت الزوجة بسبب الحمل هل تطعم أو يطعم زوجها؟ إذا أفطرت بسبب الحمل في تفصيل. إذا أفطرت لأنها هي تعبت بسبب الحمل، تعبت هي، فهنا تقضي فقط، لأنها معاملة المريض، إن كنتم مرضى أو على سفر فتقضي هذا اليوم ما عليها شيء فقط. أما إذا كانت ليست مريضة، صحتها جيدة، وقال لها الطبيب الطفل أو الجنين الذي في بطنك يحتاج إلى أكل، الصوم يؤذيه يتعبه وقد يهلكه، هذا الصوم، فتفطر لأجل الذي في بطنها وليس لأجل نفسها، وإنما لأجل الذي في بطنها، فهنا تقضي، تفطر وتقضي، ويطعم والد الصبي، الولي، والد الصبي هو الذي يطعم.